هذه لا طارت بخيزو و لا كريم باتيسير بالليمون. دونك فيها خيزو والليمون. هاد لا طارت هادي راه كتجي زوينه، وزينتها بهاد شويه ديال الخيزو هنا رقيق، قطعت خيزو رقيق زينت به هكذا باش نعرفوا بان راه فيها خيزو لداخل، الغابيل ديال داكشي اللي راه لداخل، وزينتها بالكركاع. وان شاء الله تجربوها، راه كتجي زوينه. ان شاء الله تجربوها وانتم فرحانين بالصحه والهنا ما تمناو. وهذوك اللي درناهم صغار اللي بالجبن وكريم باتيسير ديال الليمون. مشاهدي الكرام من قناه غداتي كل يوم، كنحييكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده. اليوم بغيت نصاوب واحد طارت بخيزو بالمكسرات وبكريم باتيسير نتاع الليمون، كريم ديال الليمون. عندي في المقادير، عندي الليمون غادي نديرو عصير، غادي ندير عصير ديال الليمون. عندي مايزينا باش نصاوب الكريمه، كريم باتيسير. عندي زوج ديال صفر البيض. عندي الكونفيتير، هذا نتوما ديروا السكر، انا غادي ندير هذا الكونفيتير باش نحلي الكونفيتير ديال الريجيم. وعندي الزبده هادو لهاد الكريمه، مايزينا، بيض، كونفيتير، الليمون، شويه الملحه، شويه الزبده. والعجين عندي الفرص، عندي البيض ديال البيض، زوج بيضات الصفر غادي نديرو في الكريمه، والبيض غادي نديرو في العجين. عندي الزبده وعندي شويه ديال الزيت باش كندير هاد العجينه نتاع الفون دو طارت، كنديرها بالزيت والزبده. ندير شويه الزيت باش تجيني هشيشه وتجيني كتجي هشيشه وتجي زوينه. والملحه، والخماره نص خميره نتاع الزا، وداك الفاني بغيت نديرو باش نحلي شويه العجينه. هذا للتزيين عندي الزبيب، عندي الكركاع، وعندي هذه خيزو غادي نعسلها شويه، غادي ندير لها شويه ديال الكونفيتير. نتوما ديروا السكر باش تعسلوا هذا خيزو. غادي تشوفوا معايا غادي نصاوبها. وعندي هاد لوزاس ديال الليمون كنديرو في الكريمه ونديرو في العجينه. هادو هما المقادير اللي عندنا. هادي خيزو، انا حكيت خيزو، درت معها الزبيب، زدت معها لوزاس ديال الليمون، وزدت معلقه د العسل. وغادي نزيد طريف د الزبده ونديرهم يتعسلوا هكذا، وغادي نديرهم يتعسلوا. مهيله راني درت خيزو والزبده والعسل، غادي نزيد واحد شويه ديال عصير ديال الليمون، شويه باش طيب لي هاد خيزو. دابا غادي نخلي هاد الشيء كله يتعسل ونقابلو مره نحركو. دابا انا درت طريف ديال الزبده، حيت انا عندي المول صغير ما عنديش المول كبير، غادي ندير غير على قياسو. درت الطريف ديال الزبده، عندي المول هذا غير صغير. درت الطريف ديال الزبده، غادي نزيد واحد هاني. هذا باش غادي نحلي شويه الملحه، غادي نعجن هاد الزبده، نزيد معها الزيت ونزيد البيض ونجمع به هاد العجين. هاد العجينه كتجيني كتكون ناجحه 100%. هكا منين تبدا كتكون الزبده ماشي بومات، شويه نخدموها شويه هكا مزيان. انا غادي نستعمل غير يدي، ندير لها شويه الزيت قليله.
نزيد البيض ونخدمها مزيان حتى ينسجموا العناصر وندير الفرص. نبقاو نزيدو الفرص حتى تقلنا العجينه. بعد اللي خدمنا داك البيض والزبده والزيت والملحه والسكر، غادي نجمعوا هاد العجينه. نديروها مرخوفه شويه، نزيد واحد نص ديال الخماره تاع هاد الخميره تاع الحلويات، نصيص تنجمع العجينه بيدي. العجينه ملي تكون خفيفه كتجي زوينه، تجي بطرت زوينه، تجي خفيفه وتجي زوينه. نزيد لها شويه ديال الفرص. عندنا نص كاس ديال الزيت الصغير، 75 غرام ديال الزبده، وجوج ديال البيض ديال البيض، وهذه هي حنا جمعناها. نص كاس ديال الزيت الصغير، كاس صغير شتوني باش عبرت هذا الكاس الصغير، والربع ديال كاس العنبه. صافي هي موجوده، هي خفيفه وزوينه. العجينه كتجي رائعه بهكا بالزبده والزيت. ما تعجنوهاش بزاف باش ما يطلقلكمش داك، باش ما يطلقش الزيت. دابا غادي نقرصوها هنايا. اللي بغى يطلقها بالرول وعادو يديرها في المول يطلقها، انا غادي نديرها في المول ونقرصها. دابا حنا قرصنا هذيك العجينه في المول، غادي نتقبوها بالفرشيطه. دابا غادي نصاوبوا الكريمه ديال باتيسري بهذا الجو دورانج. نصاوب الكريمه، هاني نعبر بالكاس. عندي الكاس الاول ديال العصير، الكاس الزاوج، الكاس الثالث. غادي نديرو 3 المعالق ديال مايزينا باش نتقلو هذا العصير اللي درناه. ومن بعد منين يطيبوا غادي نزيدو لهم هذا البيض والزبده وهذا الصفر ديال البيض والزبده، ونديرو نحليو بالسكر اولا بعسل ولا كونفيتير ولا باش ما كل واحد على حساب هذا اللي يبغي، المذاق اللي يبغي. غادي نعبر 3 ديال المعالق ديال المايزينا. ها المعلقه الاولى، زاوجه، ثالثه، لان ما بغينا تكون شويه ثقيله هاد لا كريم باتيسير. غادي نديرها هنا في هاد العصير، وغادي نخدموها حتى كي تنسجم مع العصير، ونرجعوها فوق النار ونقلبوها بالتحراك. مايزينا كدوب دغيا، غير حركوها مزيان. دابا غادي نديروها فوق النار ونقلبوها بالتحراك حتى تطيب، حتى تعقد هاد العصير مع المايزينا حتى يولي كريم. نزيد لها الزبده وحتى تبرد واحد شويه، ونزيد لها البيض، هذا الصفر ديال البيض. غادي نزيد لها طريف الزبده. الزبده كتزينها، تكون الزبده مادام الزبده شويه كثيره ولا الكريمه كتجي زوينه. لا هاد الكريمه ديال الليمون ولا ديال الحليب، كريم باتيسير. ديال الزاس ديال الليمون
قشره الليمون، وغادي ندير واحد المعلقه ديال هاد الكونفيتور ديال هادشي المحتوى ديال الليمون. غادي نخلط الجميع. هادو غادي يعطيو لها واحد النكهه زوينه. نتوما ديروا السكر وديروا قشره الليمون حتى هي حتى هو هكا كتجي زوينه. دابا غادي نزيدو هذا الصفر البيض، وهذه هي الكريمه راها موجوده. دابا غادي نثقب هذا العجينه، غادي ندير هذا خيزو اللي طيبت والزبيب، راني نسمتو بهذاك لو زاست ديال الليمون، راه فيه واحد المذاق زوين، ومع داك الزبيب ومع العسل والزبده اللي درنا فيها راه زوينه. ونزيدو الكريم باتيسيير من فوق، وتزين كل واحد يزين بداك الشي اللي بغا، كل واحد والكو ديالو، كل واحد كيفاش يصاوب. دابا غادي نزينها بالكركاع وندير شويه ديال اللوز افيلي مع الجناب. غادي نستمر حتى نساليها ونزينها بشويه ديال الكركاع حتى تخرج. عاد ندير لها الكركاع حتى طيب تخرج من الفران. هاني زينتها باللوز افيلي. دابا غادي نديرها طيب على 180 درجه، النار الفوق والتحت. هذه هي راه هذا الطرطره حنا خرجنا من الفران. زينتها بهذا الكركاع، وهذا خيزو كنت درتو لها منين درتها طيب هكا شويه باش يعطي بان راه عندنا خيزو في قلب منها. ودابا غادي ندير لها واحد شويه ديال العسل. نتوما ديروا لها الناباج ولا العسل، ولا انا ما كنقدش بناتي السكر، راني ندير غير شويه هكا العسل. هي منين ديروا لها العسل بزاف ولا كونفيتور تخفوه بشويه الماء ولا الناباج ولا غادي يجيكم زوينه بزاف. ايوا هادشي اللي كنعرفو راني نوري لكم. الله يجعلكم تجربوه وانتم فرحانين مهنيين ان شاء الله، والعواشر مبروكه. هاد العشر الاواخر ان شاء الله ما تمناو تفرحوا ان شاء الله فيها وتكون مقبوله عند الله سبحانه وتعالى هو. وهذه هي.